عمو، عليك الله تعال ساعدني. عمو، عليك الله تعال ساعدني. ايش؟ عمو، اريد دخيل عندك. وين خليت الهي؟ والله ما عندي شيء. جميلك وين خليت؟ فتش، ما عندي شيء. عفوا يا ولد. لا تتدخل هي. جاي اقول لك عفوا لك. قوم عمو حبيبي قوم. عمو، ما بك شيء؟ لا، بس ضربوني على بطني. شلون ردني؟ حرامية يريد يبوقوني، ما عندي شيء. يلا، الحمد لله. يلا حبيبي عمو، مشكور، ممنون منك عمو، ممنون. حبيبي. حبيبي عمو. يلا حبيبي، مشكور. الله. لا يا ابني.